ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، بادئ ذي بدء لم يشكر الله من لم يشكر الناس، فإن مما يستوجب في مقام هذا أن أشكر من كان سببا للقائكم، وأخص شكرا أخانا وحبيبنا في الله عز وجل وشيخنا حمدية ابن السيد، فجزاه الله خيرا على ما أتاح لي فرصة اللقاء بكم، سائلا الله سبحانه وتعالى أن يجمعني وإياكم على خير وفي خير دائما أبدا، فلا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا ذو الفضل، وما عبر المرء عن فضل نفسه إلا بمثل اعتقاد الفضل في كل فاضل. وليس من الإنصاف أن يدفع الفتى يد النقص عن نفسه بانتقاص الأفاضل. فأشكره كما علمنا الإسلام، سائلا الله سبحانه وتعالى أن يجعل له نصيبا من الأجر أو أوفر الحظ والنصيب من الأجر للقائنا هذا. زاد الله تواضعا فيما يجلس بيننا، فإنه يحسن الظن بي كثيرا، وما نحن إلا كبقل في أصول نخل كما قيل، ومن فطم قبل الفطام. ولو أن وجدنا من يكفينا هذا المقام لعدنا إذا حيث يجب أن نجلس بين يدي العلماء، ولكن على كل حال اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. أقول عباد الله، إنا لمن شرف المكان ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، ومن شرف الكلام يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم، ومن شرف الحضور وحفتهم الملائكة، ومن الشرف كله وذكرهم الله في من عنده. وإن على وعد شرف المكافأة، إذ يقول النبي صلى الله عليه وسلم مبلغا عن ربه: أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. فلو لم يكن لما نحن فيه من فضيلة إلا ما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عنه من شرف الذكر في السماوات العلى، ومن شرف المكافأة بإذن الله رب العالمين من المغفرة، فحسبناها عباد الله. فعضوا على ما أنتم فيه ومثله بالنواجذ، فإن دنياكم ملعونة، وملعون ما فيها إلا من ذكر الله وموالاه وعالم ومتعلم. واعلموا أن الناس ثلاثة،
عالم وطالب علم على سبيل نجاة، فإن لم تكن الأول فكن الثاني، وإلا أعيذك أن تكون الثالث ممن سمى علي رضي الله عنه فقال الناس ثلاثة: عالم وطالب علم على سبيل نجاة وهمج رعاع أتباع كل ناعق وزاعق. فإن لم تكن عالما فكن متعلما، فإن لم تكن عالما فكن متعلما. وأي شرف ما أنت فيه وأنت طالب علم، فلو علمت لوجدت شرف هذا في كلمات بعضهم، وهو ابن العميد وكان وزيرا، قال: وحببت إلي الوزارة ولم أرى بعد الوزارة من شرف. حتى كانت مناظرة بين الجعابي والطبراني، والطبراني عظيم الحفظ يحفظ ألوفا مؤلفة من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، والجعابي واسع الفهم يستخرج لك من الحديث الواحد عشرات الفوائد والمسائل. فقال الجعابي للطبراني: يا طبراني، أحفظ ما لا تحفظ، وعندي من الحديث ما لا تحفظ، وفي هذا وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فقال الطبراني: أسمعني، ما الذي تحفظ مما لا أحفظ أنا؟ أسمعني. قال: حدثنا خليفة، حدثنا سليمان بن أيوب. قال له: كفى كفى، أنا سليمان بن أيوب، ومني سمعه خليفة، فاسمع مني من غير واسطة خليفة. قال ابن العميد الوزير وهو يشهد على نفسه: فتمنيت يومها أن أكون أنا الطبراني وأن الوزارة لم تكن، وأن الوزارة لم تكن. إنك لتجد شرف العلم فوق شرف النسب. لو علمت إي والله فوق شرف النسب. فهذا ابن عباس وهو من شرف النسب، وكلنا يعلم من هو ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. كان يأخذ بلجام دابة زيد ابن ثابت. يقولون: هذا وأنت ابن عباس ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أرأيت إلى شرف النسب فيما يخدم شرف ماذا؟ شرف العلم. هذا فاسمع. يوما ما دخل أبو جعفر المنصور، وأبو جعفر المنصور واحد من ملوك العرب المعدودين، يقولون خلفاء المسلمين 4 وملوك العرب 4، فعدوا 2 من بني أمية وهما عبد الملك بن مروان وهشام بن عبد الملك، وعدوا 2 من بني عباس هما أبو جعفر المنصور وهارون الرشيد. فلما دخل أبو جعفر المنصور جلس فتصدر المجلس أنه الخليفة. فقال المرجفون، ولا تخلو مدينة بالمرجفين: اليوم يجلس مالك آخر الناس. إذا حضر الملك لا شرف لماذا؟ لا شرف للعلم. يجلس مالك آخر الناس مع عامة الناس وسطة المسلمين. فأسمعها الله مالكا، فدخل المسجد فقال عند الباب: يا أمير المؤمنين، أين يجلس شيخك مالك؟ أيجلس مع الناس وهو من شرف العلم؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فقال أبو جعفر المنصور: مكاني يا إمام المسلمين. فقام الملك لشرف ماذا؟ لشرف العلم. لشرف العلم. علمت ما أنت فيه شرفا وما أنت فيه فضلا. الملائكة ترقب، ملائكة الله سبحانه وتعالى السياحة في الطرق تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما صنع. حيتان الماء التي هي في بطن البحور لتستغفر لك وهي في بطن البحور بما تطلب ماذا؟ بما تطلب العلم.
أنت في طريق الجنة. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى ماذا؟ إلى الجنة. كما تحفظون ماذا؟ جميعا. كما تحفظون جميعا. حسب هذه الكلمات على عجلة عباد الله، حتى لا يضيق بنا المقام فيما جئنا لأجله، ولكننا نجلس على الشرط، والمسلمون عند شروطهم. فما الشرط؟ أولها شرط الأدب وعاء العلم. فمن جلس مجلسا كهذا فليجلس على ماذا؟ على شرط ماذا؟ الأدب. فالأدب وعاء ماذا؟ وعاء العلم. وعلى قدر ما يتسع الوعاء على قدر ماذا؟ ما يعظم ما فيه. وإنا لأحوج إلى الأدب منه إلى ماذا؟ إلى العلم. قال بعضهم لأنتم أحوج إلى 70 بابا من الأدب منه إلى باب من هذا من العلم. فحاجتنا إلى 70 بابا من الأدب أحوج من حاجتنا إلى باب ماذا؟ إلى باب من العلم. هذا فعلا. ومن هنا كانوا يتأدبون بقدر ما يتعلمون، بل فوق ما يتعلمون. واقرأ هذه الآية: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ما قال علما وحكما، إنما قال حكما وماذا؟ وعلما. فما الحكم؟ أصل الحكم لغة من الحكمة، والحكمة قطعة حديد توضع في لجام الدابة لتحكم ماذا؟ سيرها على طريق مستقيم. إذن فالحكمة هي الأدب، فقدم الأدب على ماذا؟ على العلم. وكأنه ما أوتي علما إلا أن أوتي ماذا؟ أدبا وخلقا. وما دعوة الإسلام إلا ماذا؟ إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وإنما لغة تفيد الحصر. حصر دعوته صلى الله عليه وسلم في ماذا؟ إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. حسبنا أن طفلا بقي ذكره إلى يومنا هذا في المجالس، مع أنه طفل مجهول النسب والاسم، ولكن قصته محفورة في ذاكرة التاريخ، كتبت بماذا؟ وكأنها كتبت بماء الذهب يستحضرها كل متصدر في المجالس. فانظر إلى شرف هذا الطفل بقي إلى اليوم. دخل على أبي جعفر المنصور فقال: ابن من؟ والناس ينتسبون لمن؟ لآبائهم. فاذكروا الله كذكركم باءكم أو أشد ماذا؟ ابن من؟ قال: ابن الأدب يا أمير المؤمنين. فقال: كن ابن من شئت واكتسب أدبا يغنيك محموده عن النسب. إن الفتى من قال ها أنا ذا، ليس الفتى من قال هذا أبي. ليس الفتى من قال هذا إيه؟ هذا أبي. رأيت؟ سمع؟ هذا الطفل بقي ذكره في المجالس إلى يومنا هذا، لم يضيع، لم يذهب ذكره من التاريخ، لأنه انتسب إلى ماذا؟ انتسب إلى الأدب. وأنشده أبو جعفر المنصور ما أنشده، فبقي هذا الطفل في التاريخ شرفا، وما ذلك إلا لشرف الأدب ماذا؟ إلا لشرف الأدب فيه. ولو استحضرنا صورا من أدب أهل العلم في هذا الباب سريعا، يقولون عن أحمد رحمه الله: كان أحمد رحمه الله لا يمد قدمه إلى جهة بيت الشافعي، وبين بيته وبيت الشافعي 4 سكك. يعني ايه 4 سكك؟ يعني 4 طريق دائري كده بين بيته وبيت الايه؟ وبيت الشافعي. يعني يطلع بيته فين من هنا؟ ها؟ في بنها. وما يمد قدمه إلى جهة بيت ماذا؟ إلى جهة بيت الشافعي أدبا مع شيخه الشافعي رحمه الله. ولم يكن الشافعي بعيدا عن تلميذه أحمد أدبا، فأحمد من الشافعي والشافعي من أحمد
يقولون كان الشافعي في مجلس مالك إذا قلب أوراقه يقولون يقلبها تقليبا رقيقا لكي لا يزعج مالكا بماذا؟ بصوته. يراعي شيخه حتى في ماذا؟ في تقليب أوراقه. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. فهذا أدب أحمد وأدب ماذا؟ شافعي. كان الإمام مالك يقول عن أمه تضع العمامة على رأسه وتقول له يا بني اذهب فتعلم من أدب ربيعة قبل علمه. اذهب فتعلم من أدب ربيعة قبل ماذا؟ قبل علمه. ولذا كان نصيب من حاد منهم عن الأدب حينا الزجر وحينا الضرب وحينا الطرد. دخل هشام بن عمار على مالك فقال مالك يا هشام حدثنا. فقال يا هشام حدثنا يعني اقرأ علينا من حديث النبي عليه الصلاة والسلام. فقال له هشام بل حدثنا يا إمام. قال اقرأ يا هشام. قال بل حدثنا يا إمام. فقال له مالك تقترح يعني على الشيخ حدث والشيخ يقول لك ماذا؟ اقرأ يا غلام خذ هذا فاضربه 15. فأخذه فضربه على قدميه ماذا؟ 15 بالدرة. أغضب هشام على مالك أم عاد يقول له يا إمام ما حله؟ فقال يا هشام ما ترى؟ قال أن تحدثني ب15 حديثا. يعني ما حل الضرب الذي ضربتني شن تتحلل منه ومن إثمه إن كان من إثم أن تحدثني ب15 حديثا. فحدثه مالك ب15 حديثا. فقال له هشام بن عمار زد في الضرب وزد في السماع. ولهذا حقا أفلحنا قديما وتعلمنا كثيرا لما كنا نتعلم على هذه القاعدة. صح؟ ما حفظنا القرآن إذ حفظنا إلا بماذا؟ إلا بضرب الأقدام. صحيح؟ الله المستعان. إذن فأول شرط بين الأدب وعاء ماذا؟ وعاء العلم. الأدب وعاء العلم ولا أطيل فالمقام يضيق بها. وأما الشرط الثاني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكر. الصبر. ولا يطلب العلم إلا بماذا؟ قال الله لنبيه ولا تعجل في القرآن من قبل أن يقضى إليك ماذا؟ لا تحرك به لسانك لتعجل به. فأمره سبحانه وتعالى بماذا؟ الصبر. وهذا كان شرط الخضر على موسى إذ قال له إنك لن تستطيع معي صبرا. ولمن قطعت الرحلة لما تعجل موسى ثمرتها. وما أحوجنا إلى الصبر في زمن العجلة هذه. وبالصبر تخالف هواك الذي قال الله تعالى في أمر ابن آدم فيه خلق الإنسان من عجل. فطالب العلم يريد أن يدخل المسجد من باب ليخرج بماذا؟ بأسانيد مسلسلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم من بابه الآخر. طالب العلم يريد أن يدخل المسجد المغرب ليخرج العشاء ماذا؟ عالما. لو كان الأمر كذلك لكان الناس جميعا علماء. صحيح؟ لكان الناس جميعا علماء. تعلمون طالت رحلة طلب العلم بأقوام حتى ذكروا لنا رحمه الله تبارك وتعالى أبا عبيد القاسم بن سلام القاضي المالكي، وهو تلميذ مالك النجيب والذي حمل علمه للمغرب هناك. وما المغرب مالكية إلا بماذا؟
إلا بما حمل لهم أبو عبيد القاسم بن سلام علم مالك إلى المغرب، ومثله سحنون وغيره. المهم قال: بين أنا في المسجد النبوي، وكان مالك كما تعلمون إمام ماذا؟ المدينة النبوية، إذ دخل شاب من باب المسجد. قال: أين أبو عبيد؟ قال: هذا هو أبو عبيد. قال: فدخل علي فاعتنقني، فشممت منه رائحة الولد. فشممت منه رائحة ماذا؟ ابنه، ولا يعرفه. لماذا؟ لأنه خرج في طلب العلم حتى غاب، فكبر ماذا؟ فكبر الولد، ولكن لم يكبر على ماذا؟ على عينيه أو على عينه، فلذا لم يعرفه حتى ماذا؟ حتى اعتنقه. حتى اعتنقه. فالصبر يا طالب العلم، فإن العلم لا يخلص لك في آخره حتى تصبر على ماذا؟ على أوله. إذ العلم 3 كلمات، معنى الأولى في الثالثة، فمن تعجل الأولى فخرج بها لم يحصل له ماذا؟ علم، ولم تتم له الفائدة. الصبر. وإليك في هذا الباب من صبر أهل العلم أو العلماء على طلب العلم قديما، حتى ذكروا من صبر بعضهم أنه، وهو الإمام البخاري رحمه الله تعالى، في الصبر على هذا أخذ في الرحلة في طلب العلم ل6 سنوات كاملة، غاب فيها عن أهله وعن أمه. وكان في هذه الرحلة من العجب من ذلك أن النفقة قد نفدت في يده، حتى لم يجد له ثوبا يخرج به عليه رحمه الله. أكبر. البخاري لا يجد ثوبا يخرج به على الناس، حتى جمعوا له واشتروا له ماذا؟ ثوبا ليخرج له فيسمع منه الناس الحديث والعلم. الله أكبر. البخاري لا يجد ثوبا، وإنك لتقرأ في كتاب الله في أقوام: فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فحسبكم هذا التفاوت بينه، وكل إناء بما فيه ينضح. فترى جشع هؤلاء فيما جعلوا العلم سلعة تباع وتشترى. قال لهم هيرودس: إنكم تبيعون الهداية بورق دجاج. إنكم تبيعون الهداية بورق دجاج. وتقرأ عن أولئك وتسمع عن أولئك جاعوا في طلب العلم، حتى قال بعضهم: شربت بولي في طلب العلم 5 مرات. لم يجد حتى شربة ماذا؟ شربة الماء. شربة الماء بطلب العلم جوعا. ومنهم من ضاع في الرحلة حتى أخذ يقول: يا عباد الله دلوني، وهو الإمام الإمام أحمد ضاع في رحلة العلم إلى اليمن وافتقد الطريق، حتى أخذ يقول: يا عباد الله دلوني، وهو الإمام أحمد رحمه الله تبارك وتعالى. وهذا الشرط الثاني. فما الشرط الثالث والأخير يا طلبة العلم؟ درسنا شركة. صحيح، درسنا ماذا؟ شركة. فماذا أعني بهذا؟ خير طالب علم هو الذي يعمل أولا ويعمل آخرا ويعمل بينهما. فيعمل أولا في بيته فيما يتهيأ للدرس، صحيح، فيقرأ شيئا وينظر حينه، وفيما يأتي الدرس مستمعا منصتا مصغيا مناقشا.
مستشكلا، صحيح، لا مجادلا، صحيح. ثم إذا عاد إلى بيته رجع إلى دفتره فنظر فيه النظرة ماذا؟ الثالثة مراجعا، فإن العلم ينسى، وللدرس وقت وللمراجعة ماذا؟ وقت. قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى، اسمع هذا: وكنا بمصر فاشتهينا سمكة فاشتريناه، فلما عدنا إلى البيت جاء وقت المراجعة، إما السمكة أو إما الإيه؟ فتركناه، فلما انتهينا حضر وقت الدرس، فإما الدرس وإما السمكة، فتركناها، فلما عدنا كادت أن تنتن فأكلناها نيئة حتى لا تضيع علينا. ومن هنا لا عجب أن يخرج لنا هذا العلم كله الذي يعني تفنى الأعمار في ماذا؟ في الاطلاع عليه وما تحيط به. الإمام ابن جرير الطبري قال لتلاميذه: تنشطون لكتابة التفسير؟ قالوا: في كم ورقة يقول؟ قال لهم: في 30,000 ورقة. قالوا: هذا لما تفنى الأعمار قبل تمام، هتملينا التفسير في 30,000 ورقة. فاختصره لهم في 3,000 ورقة رحمة بهم. لا عجب أن يكتبوا لنا كل هذا العلم. الإمام ابن القيم كتب زاد المعاد وهو على راحلة الحج، راح يحج كده وهو راجع راح مطلع لهم زاد المعاد 5 مجلدات وهو قاعد على الايه؟ على الراحلة. يا طالب العلم، ذهب وقت الراحة، ذهب وقت الايه؟ وقت النوم، هذا فاعلم. والعلم لا يطلب الا بسهر ماذا؟ الليالي، وبجوع البطون، وببذل المهج والانفس. نعم، بسهر الليالي. هذا الامام البخاري كان اذا نام يتذكر الفائدة فيسرج السراج فيكتبها ويعود، فيتذكر الثانية فيسرج السراج فيكتبها ويعود، هكذا في ليلته 40 مرة. يبقى أي نوم هذا؟ ومن هنا كانت المحصلة ايه؟ احنا غلطنا في البخاري فصار مثالا ايه؟ مثالا مضروبا، لأنه رجل ودع سريرا وهجره لأجل ماذا؟ لأجل العلم. فلا عجب أن يكتب للأمة هذا العلم كله رحمه الله تبارك وتعالى. بذلوا الأموال. قال: كان يحيى بن معين قد ورث عن أبيه 2,000,000، مش جنيهات، لا، ده دنانير. عارف الدينار كم؟ الدينار الواحد 4 جرامات ذهب. يعني الدينار الواحد بحوالي كم الآن؟ 4 جرامات. في حد خطب قريب ولا حاجة؟ ولا اتخبط قريب في الشبكة؟ هذه فيها 1000 جنيه 4 جرامات على أقل تقدير، صح؟ طب لما يكون 2 مليون دينار، يقول لك: أنفقهما يحيى بن معين في طلب العلم لم يبقى له نعلان ينتعلهما. أنفق 2,000,000 حتى لم يبقى له ماذا؟ نعم. ومن طرائف ما يروى في هذا أن ربيعة ابن فروخ وهو شيخ مالك تركه أبوه صغيرا وسافر، فلما عاد دخل البيت فوجد شابا يافعا، قال له: من أدخلك داري؟ قال: بل هي داري يا رجل. قال: بل داري. فلما كاد أن يتعارك جاءت الأم على أثر ارتفاع ماذا؟ أصواتهما، قالت: يا بني، هو أبوك، هذا أبوك. فاعتنقه، فخرج ربيعة إلى المسجد النبوي فقال أبوه لأمه: أين المال؟ وكان قد ترك لها 30,000 دينار، يعني تتكلم في 30 مليون. أين المال؟ قالت له: انظر في المسجد النبوي حتى أفتش لك عنه. روح المسجد النبوي صلي وانظر ما فيه، وحتى تعود أفتش لك عنه. فذهب إلى المسجد النبوي فوجد ولده في مجلس
حسبك أن يكون فيه ماذا؟ مالك من تلاميذه. فكيف المجلس إذا كان التلميذ مالك فمن الشيخ؟ فعاد يقول لامرأتي لقد رأيت ولدي اليوم في مجلس ما أعدل به الدنيا وما فيها. يعني لو قال الدنيا في كفة وما فيها وما فيه ولدك من شرف العلم فوالله ما أعدل ما فيه ولد الدنيا وما فيها. قالت له لقد أنفقت عليه المال كله. 30,000 دينار ذهبوا فين؟ في طلبه العلم. قال والله ما ضيعت، والله ما ضيعت. رأيت؟ ومن رخائص ما هو في هذا وأختم بذلك، كان أحد الأئمة واسمه أبو الحسن الفالي عنده نسخة من كتاب الجمهرة للإمام ابن دريد، فأعوزته النفقة فباعها إلى إمام يسمى الشريف المرتضى القاضي، فودع النسخة. فماذا قال لها؟ قال أنست بها 20 حولا ثم بعتها، لقد طال شوقي بعدها وحنيني، وما كان ظني أني سأبيعها، ولو خلدتني في السجون ديوني، وقد تخرج الحاجات يا أم مالك كرائم من رب بهن ضنين. فلما سمع الشريف المرتضى هذه الأبيات، أبيات الوداع لكتابه، رد عليه النسخة مرة أخرى وأعطاه 60 دينارا هدية يستعين بها على مطالب الحياة. أسمعت؟ إن تذكر هذا فاذكر ما قال ربك سبحانه وتعالى هناك: فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. ويشتروا به ثمنا وقليلا هنا في الإعراب صفة، يبقى الثمن أبدا قليلا. طب ازاي ده ممكن ياخذ مليون يبقى قليل؟ قليل باعتبار المسمن، لأن كتاب الله وهداية السماء لا تثمن، ولو بذل فيها كل ثمن فهو ماذا؟ فهو قليل. أو قيل قليلا باعتبار انعدام البركة، لأنه مال جاء من ماذا؟ من بيع هداية السماء وكتاب السماء، فيبقى الكثير قليلا لماذا؟ ألا بركة فيه. أو قيل هو قليلا على حقيقته، بلغ من جشعهم أنهم باعوا كتاب الله وهداية السماء بأبخس الأثمان، ولذا صدق فيهم قول هيرودس: إنكم تبعون الهداية بورك ماذا؟ بورك دجال. فيا طالب العلم، هذه شروطنا التي بيننا، وهي 3: الأدب وعاء العلم، والصبر الصبر، ودرسنا ماذا؟ شركة. لأبدأ درس اليوم، وكنت إن شاء الله تعالى قد أزمعت على أن أجعل الدرس حصتين سنتين. أما الأولى فهي حصة يمكن أن يقال أنها عامة وخاصة، ننتفع بها العامة وننتفع بها الخاصة، لتكون في تفسير سورة يوسف عليه الصلاة والسلام. وأما الثانية في شروحات عقدية، وإذا قيل عقيدة فالإمام محمد بن عبد الوهاب هو ماذا؟ هو الناجد. ولكن دعوني أقول كلمتين على عجلة قبل البدء. أما الأولى فلماذا سورة يوسف؟ قال ابن القيم رحمه الله في قصة يوسف 1000 فائدة. وكان رحمه الله تعالى قد عزم إن فرغ أن يكتب فيها مصنفا ماذا؟ مستقلا، ولكن الأقدار سبقت به رحمه الله تبارك وتعالى، ولكن ترك لنا هذه العبارة لتنشط بها الهمم. فأين هذه 1000 فائدة؟ ولا عجب، ومما أفدته من شيخنا رحمه الله تعالى رحمة واسعة أستاذنا المفسر الأديب العلامة الدكتور محمد ابن جميل غازي رحمه الله.
والأسماء لا تنسى. ومن طبق اسم على صاحبه من طبق هذا الاسم على شيخ محمد بن غازي. فكنت أسمعه يقول إن الله تعالى يقول يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. اقرأ الآية. يتلو فيها، هي الكتب بتتألف من صحف ولا الصحف فيها كتب؟ الأصل أن الكتب تتألف من إيه؟ صحف. هذا كتاب وهذا الكتاب يتألف من إيه؟ من صفحات. لكن الأمر بالنسبة للقرآن يختلف، فالصفحة القرآنية تقوم عليها كتب. ولذلك رأينا نصف الثقافة العالمية ونصف التصنيف العالمي قام على ماذا؟ على القرآن الكريم. حتى مرة كنت في الحرم المكي أسمع العلامة الشيخ ابن عثيمين يتكلم عن حرف الجر في القرآن الكريم. قلت يا رب محاضرة ضخمة صحيح، ولساعة ونصف في ماذا؟ في حروف الجر في القرآن الكريم. وهذا عرض إجمالي وليس عرضا على التفصيل. شوف حرف الجر، فلا عجب أن تؤلف على القرآن الكريم هذه المصنفات وهذه العلوم وهذه المعارف. ولذلك لو حذفت ما ألف على القرآن وفي القرآن من علوم ومعارف وكتب لحذفت نصف ماذا؟ نصف العلم في العالم كله بل يزيد. فلا عجب أن يقول ابن القيم في قصة يوسف 1000 ماذا؟ 1000 فائدة. إذن فهي رحلة مع 1000 فائدة في قصة يوسف عليه الصلاة والسلام، لأنها قصة متفردة في السياق القرآني. فترى ذكر إبراهيم عليه السلام يتفرق في السور. تقرأ في سورة البقرة وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، وتقرأ في سورة الأنعام عن إبراهيم فلما جن عليه الليل رأى كوكبا إلى آخره، وتقرأ في سورة الشعراء، وتقرأ في سورة مريم واذكر في الكتاب إبراهيم. كذا ذكر موسى عليه السلام يتفرق في السور، فتقرأ في البقرة وتقرأ في الأعراف وتقرأ صحيح. إلا أن ذكر يوسف لا يرد في القرآن الكريم إلا في سورة واحدة، وبالإشارة في سورتين، وهي سورة غافر وسورة الأنعام، ولا يأتي بعدها ذكر يوسف في كتاب الله عز وجل. إذن فهي سورة أو قصة متفردة في السياق القرآني. وثالثا لأن الناس لا يعرفون قصة يوسف إلا مراودة رجل لماذا؟ مراودة امرأة لرجل. والناس إذا ذكروا قصة يوسف فلا يكاد الرجل يعرف عنها إلا ماذا؟ ولقد همت به وهم بها، مع أن وراء ذلك علوم ومعارف شتى. في قصة يوسف أصول التخطيط الاقتصادي. من أراد خطة اقتصادية ففي قصة يوسف من هذه الأصول، أصول التخطيط الاقتصادي، كيف تنهض بأمة اقتصادية. لأن يوسف أخذ مصر من مجاعة صارت مضرب المثل وجعلها عليهم كسن يوسف لتصبح مصر ماذا؟ النجم بين الأمم. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه واس الناس، كل الناس جاء مصر ليأكل، كل الناس جاء مصر ليصيب من قمحها وخيرها. فكيف يأخذ هذه الدولة من مجاعة إلى أن يجعلها في صدارة الأمم بخطة اقتصادية رائعة تجري على أصول التخطيط الاقتصادي. شوف تزرعوا، يبقى لا خطة اقتصادية إلا بمشاركة شعبية. صحيح، لن يستقيم البنيان تمامه إذا كنت تبني وغيرك يهدم. تزرعون، أي خطة اقتصادية لابد أن تقوم على ماذا؟ على الزراعة. ومن هنا ما قامت مدنية في العالم إلا جوار ماذا؟ إلا جوار الأنهار.
صحيح؟ ما من مدنية إلا كانت إلى جوار ماء وإلا إلى جوار نهر. ثالثا انظر، يقول عليه الصلاة والسلام إلا قليلا مما تحصنون. ده ما يسمى في الاقتصاد بالفائض الاستراتيجي. لابد أن يكون هناك مخزونا لأزمات ماذا؟ طارئة. حتى خذ بهذه القاعدة واجعلها قاعدة اقتصادية منزلية. لازم كده تسيب 200 جنيه كده على جنب في الايه؟ المحفظة. جاي لك ضيف على الايه؟ جيب له بطاطس محمرة. صحيح؟ مش لابد أن ايه؟ أن تستقبله على أمر الإسلام. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. إلا قليلا مما تحصنون. ده ما يسمى بالفائض الاستراتيجي اقتصاديا. واضح؟ يوسف عليه الصلاة والسلام وهذه الخطة الاقتصادية. هذا في قصة يوسف عليه الصلاة والسلام. في قصة يوسف مكارم الأخلاق، خلق العفو الذي يستقبل به إخوته الذين ألقوا به في الجب صغيرة في مؤامرة يصدق عليها قول الأول: وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على النفس من وقع الحسام المهند. ظلم ذوي القربى. ولذا قال رب العالمين: تبت يدا أبي لهب. ما قال تبت يدا أبي جهل، مع أن أبا جهل أكثر أجرا. أبو جهل فرعون الأمة، ولكن مع ذلك قال رب العالمين: تبت يدا أبي لهب. لماذا تبت يدا أبي لهب؟ هذا هو السؤال. لأن أبا لهب من عمه، ويلقى في الجب في مؤامرة. وما أدراك ما الجباب؟ الجباب مظنة وجود الحيات والعقارب في صحراء وبرية، والصحراء مهشة مخيفة فيها من عواء ذئب، وهو صوت يخلع القلوب من مكانها خلعة. وما أدراك ما وراء ذلك من برد الصحراء، وهو برد يدق العظم دقة. وقد خلعوا عنه قميصه وتركوه في تلك الليلة الصحراوية الموحشة ليعودوا إليه يوما من الدهر بين يديه وهو عزيز مصر، ليقول: لا تثريب عليكم اليوم ولا تثريب. والتثريب هو أدنى اللوم. أدنى اللوم لا أفعل. اليوم فضلا عن ماذا؟ عن الغد. أرأيت ما ازداد عبد بعفو إلا ماذا؟ إلا عزة. هذا خلق. فسورة يوسف سورة الأخلاق، سورة الملك، سورة الاقتصاد، سورة الشباب. هذه سورة يوسف عليه الصلاة والسلام. فلهذا كانت سورة أو قصة يوسف عليه الصلاة والسلام تفسيرها. تفضل.